سلام سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل راكم بخير وصحتكم على خير. ان شاء الله يلقاكم الفيديو هذا كامل كامل وانتم في احسن الاحوال يا رب. اول حاجة صلوا وسلموا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. ثاني حاجة نرحب كامل الاعضاء الجدد، نقول لكم مرحبا بكم، نورتوني القناة قناتكم والدار داركم وانا ضيفه عندكم. اذا عجبك الفيديو حبيبتي ما تنسيش تخبطي لي ديك ال j'aime وتخلي لي التعليق المحفز والحلو كيما انت بعد. واذا ما ضربتيش طله في لمتنا على الانستغرام راكي مراطيها، هي الصورة في الشاشة ام بوزيد 19 ولا بوسه بوزيد، اكيد الرابط راح يكون اسفل الفيديو. مرحبا بكم كامل كامل يا حبيباتي الغاليات. اليوم جيتكم مشترياتي لعيد الاضحى يا البنات، حوايج خفاف ظراف، يعني ما شريتش حاجة لي كبيرة يا البنات، شريت غير juste واش نسحق هذا مكان وسخفت عليهم برك تالي والله ما نشري parce que عندي يا البنات بزاف صوالح، وقلت يعني المرة هذه نشري القش تاع الخرجه parce que انا البنات لازم نشري القش تاع الصيف فاش نخرج، هذه لازم يا البنات. المهم شوفوا حبيباتي، اول حاجة نبداها لكم يا حبيباتي نضت الصباح، واش نقول لكم يا حبيباتي، مدمرة مدمرة وعيانه، راني عيانه، شكون اللي كيما انا راني. شوفوا البنات نوض نلقى روحي عيانه، تحسب شي وين كنت نخدم يا البنات في الليل، والله صدقوني تحسب شي وين كنت نخدم. النوض مدقدقه نحس حاجة كم رجليا مكسرين، الدوخه راسي، ما فهمتش est-ce que انا ولا راكم كامل كيفي. المهم البنات نروحوا دوك نعت لكم كامل واش شريت ونعطي لكم ال prix تاعهم. المهم هذو بعض المقتطفات برك كيما راكم تشوفوا، واعطيوني نتوما ثاني رايكم اكيد يا حبيباتي. المهم اول حاجة نضت لازم نوض يا البنات نبروسي سناني parce que شوفوا حبيباتي اني عدت ننساهم، ومن ننساهم طول يفكرني وليدي يقول لي ماما يا 10 ملايين وين راحوا، ماما يا 10 ملايين وين راحوا، نولي نتفكر طول باللي سني يا خوتي ما جيت نخدمهم بالسيف، هيا نولي نتهلا فيهم. لازم لازم يا حبيباتي، قال لي الطبيب خاصة تاع الليل لازم في الليل تغسلوهم parce que قال لي فما هذوك الاكل كامل الترسبات يقعدوا لكم، ومن بعد اكيد يا حبيباتي يفسدوا سنيكم. هذه هي اللي بغيت ننصحكم. نضت بروسيت اسناني، مشات شعري اكيد، غسلت وجهي نقيته، درت شوية تاع الماسك وكامل يا البنات. اذا حابين نشارك معكم les gommages و les masques اللي راني نستعمل فيهم قولوا لي برك يا البنات نبارطاجي معكم اكيد يا حبيباتي. ولا هنا بقصت خيتي الطابليه، درت الطابليه وقلت لهم اروحوا اليوم نبرد قلبي، عندي سمانه يا البنات والله غير سمانه محسوب ما تحت الدار ما والو، parce que انا كي عود وليدي عنده الاختبارات وكامل اي شوفوا ما نتلحل حتى حاجة. شوفوا déjà السرير كما راكم تشوفوا فيه راه مقلب تقلب. انا يا اخي قلت لكم انا كي عود وليدي يقرا كون نصيب يا البنات ما نتلحل حتى حاجة، كون نصيب الماكلة وما نطيبش نشريها من برا، parce que شوفوا يا حبيباتي كلش يتعوض غير القراية اذا راحت راهي ما تتعوضش. نوصيكم في وليداتكم، نوصيكم في وليداتكم والله غير. شوفوا البنات يعني داري كانت نظيفة وكامل، بصح تحتاج هذيك التراغوينه الله الله، وتحتاجها اكيد يا حبيباتي مسيح الغبرة وكامل. شوفوا الكوزينة والله غير راهي تهبل تهبل يا البنات. الصالون محسوب ما نقعدوش كامل فيه، ها هو مسكر على العام 12 شهر يا البنات. وشوفوا الظلمة فيه تقتل تقتل، الوان براهو يا خوتي. شوفوا البنات ما همش محروقين، وشعلت منا ما حبوش يمشي، وشعلت منا ما حبوش يمشي، وما على واش راهو صاري لهم، ما على باليش واش العفسة اللي داير لهم حتى نعادت يا البنات ما يشعلوش. المهم دوك نفرز الحالة هذه كاملة يا البنات نقيها. اني ما شاركتش معاكم parce que يجيني الفيديو طويل طويل، مانيش حبيته يجي طويل اصلا، ما رانيش قادرة نهضر البنات والله يا حبيباتي راني بزاف عيانه. وش نقول لكم يعني راني مازلت نقري في بني في الاختبارات، راهم مازالوا يعني ما خلاصوش، خلاصوا غير تقييم المكتسبات. هنا جيت ندير العشاء تاعي البنات. شوفوا واش راح ندير، راح ندير العدس يا حبيباتي parce que كان الحال شوية بارد، قلت خلي ندير العدس. هذا النهار يا البنات تاع الاربعاء، هذا راهو نهار تاع الاربعاء. بزاف سقسيتوني على العدس كيفاه يطيب لي. شوفوا البنات نقية، نجيب سيارة ونقيه كش ما نلقى فيه زوائد كامل، ومن بعد نغسلو deux fois ولا trois fois يا البنات. مهم نغسلو نحيلو كامل هذيك الغبرة، نحط فيه الحار ونحط فيه البطاطا، نحط كلش مع بعضها. تعود عندي الزروديه ثاني نحط الزروديه بصح نقطعها رقيقه باش ليه ليه طيب لي. المهم يا حبيباتي من بعد ندير فيه بصله وثوم وطماطيش مرحيين مع بعضاهم، ندير فيه الكزبر، ندير فيه الفاح، ندير فيه الفلفل الاسود فقط. انا ما نديرش فيه الكمون يا حبيباتي، كاين اللي تقول لك ندير فيه الكمون، انا ما نحبوش بالكمون. وندير فيه الطماطم المصبره، انا اكيد لازم ندير في العدس بصح ما نكثرش، فهمتوا عليا البنات. وندير الزيت، هذه اللي بغيت نقولها لكم. ونمرق عليه قيس ما نغطيه برك، نسكر عليه الكوكوطه واحد 10 دقائق يا البنات. نحيه نلقيه طاب ذاب، ماشي طاب ذاب برك يا وراح هو والبطاطا نلقاهم يعني الله يبارك طابو كيف كيف مع بعضهم، ويجي بزاف يهبل. parce que وحده قالت لي انا نشمخو به نطيبو ما يطيبليش. لا لا حبيبتي انا jamais في حياتي شمخته في حياتي، يعني من نهار حليت عيني لقيت الام تاعي دير كيما هكذا ندير كيما هكذا. شوفوا البنات كل وحده كيفاش تتعلم، ما كاينه اللي تتعلم على امها، كاينه اللي تتعلم على جدها، كاينه اللي تتعلم على خوتها. المهم هي تجي بنينه برك. ما يهمش على من تعلمنا. كاينين حوايج والله غير تعلمتهم على الام تاعي ربي يحفظها وهزيتهم، وكاين حوايج بلا ما ننسى الخير وبلا ما ننكر الخير تعلمتهم على عجوزتي والله غير يعني الله يبارك بسم الله ما شاء الله. وكاين حوايج البنات ثاني كيف كيف تعلمتهم على الناس، حاجة نهزها منا، حاجة نخطفها منا، راكم فاهمين. ومن بعد زدنا قرينا، ومن بعد لقينا رواحنا في اليوتيوب، هذا يهز حاجة منا وهذا يهز حاجة منا، هذه تزيدي لها حاجة منا وهذه هكذا، وهي ماشية. والذبانه هذه خيتكم انا يا اما الحنانه او الذبان. شوفوا surtout كي تصبت المطر شوية تخلي كامل الدار كامل اللي كان برا وكان توال الاغنام دخل كامل الدار عندي. وش نقول لكم، راني يا البنات قرعه تاع فريتوكس تجي وقرعه تروح، قرعه تجي وقرعه تروح. يا واش نقول لكم، هبني ربي يجيب الخير وصاي. قالت لي الام تاعي، قالت لي surtout كي تصب المطر، قالت لي هو يكون برا الذبان يسرح ويمرح مع الشميسه، قالت لي هي تصب المطر هو لازم، قالت لي يحس بهذيك البرده لازم يدخل، قالت لي للدار ما فيهاش كيفاش. المهم كيما راكم تشوفوا لهنا طماطم، درت الطماطم المصبره وجاتني شوية بزاف، ما نحبوش يجي احمر بزاف بزاف، وليت نقصتها كيما راكم تشوفوا. حطيت البصله والثوم طوماطيش، ومن بعد نمرق عليها، ندير الماء البنات قيس برك ما تتغطى، ونسكر عليها ونحطها طيب يا حبيباتي. شوفوا ديما نقول لكم يا حبيباتي، العيد هذا هو مناسبة، عندك أفرحي ما عندكش عادي ثاني أفرحي بالشي اللي عندك. والله يا حبيبتي أنا محسوب ما كنتش راح نشري مرة، نحوس نشري قش تاع الخارجة. خينا قلت لكم أنا إنسانة نشتي نحافظ على دراهمي، نشتي نديرهم في حاجة تكون مميزة، par exemple نشري مذهب ولا حاجة مليحة. قلت لكم أنا ديما في الشتاء نشري قش تاع الخارجة تاع الشتاء، وفي الصيف كيف كيف، وعندي العيد الصغير والعيد الكبير، هذا هما الأوقات اللي نتكسى فيهم. ويعني الروبة هذه شوية شريتها غالية البنات، ما لا قلت نشريها وما نشريش زوج حجابات تاع الصيف تاع الخارجة، نشري غير حجاب واحد وصنداله. هذا واش كان البنات، راني هكذا مقررة باش هكذا ما نخربش جيبي. المهم جيبي لازم ما نقعروش، خلي شوية اختي نخمم في عقلي ونخمم في صلاحي. ديما يا البنات ما تغركمش المظاهر، ديما خمموا في الحاجة اللي تنفعكم وتزيد فيكم. ام الدرابل انا كل يوم نشري بالدرابل، امي والله ما يخلصوا. المهم لهنا شوفوا لي العشاء تاعي، درت هذيك العدس يهبل جابني بزاف، هذيك السلاطه وشوية تاع الخبز. ولهنا ارواحوا تشوفوا المشتريات تاعي يا حبيباتي. شوفوا البنات واعطيوني رايكم فيها، est-ce que شابه ولا لا؟ لا انا عجبتني واكيد رايكم يهمني. صبروا نعدلها لكم. شوفوا البنات في الزدر لهنا كيفاش تجي، راكم تشوفوا كيفاش راهي مخيطه وكامل فيها les perles هذم، même لهنا في les manches تبعها شوفوا كيفاش مخدومة. وهذه من اللوطه. شوفوا البنات انا عجبتني واكيد اعطيوني رايكم حبيباتي. اني ما حبيتش نلبسها وكامل كي عاد زدرها شوية مفتوح، فهمتوا البنات؟ قلت لكم خلصتها 580 هكذا باش تعرفوا ال prix تاعها. المهم راح نلبس معها اكيد يا حبيباتي ال claquettes هذه، parce que شريتها في العيد صغير والله ما لبستها يا البنات، هي مازالت جديدة. شوفوا لبستها مرة واحدة ومن فما يا البنات ما زدتش كامل سمعت بها، parce que البنات راكم على بالكم نضال برا وكامل تما ما نلبسهمش، تما غا على عزه. ايا قلت ما نبذرش وكامل، عندي فيها رحمه وبركة. هذه تقراص déodorant ثاني والله ما شريتها، جابوها لي في عيد ميلادي، ريحتها تهبل تهبل. واش اللي شريت ثاني؟ ها لازم اختي لازم نديرو في وجوهنا لازم. شوفوا البنات شريت ال vernis بزاف، قالوا لي علاش ما ديريش les ongles وكامل ومنا. البنات اللي حرام حرام، فهمتوا عليا؟ انا ماشي دوك نقول لكم انا وانا، شوفوا انا نغلط ونتوب الحمد لله، انا مش انسانه كاملة كمال ربي سبحانه وتعالى. بصح شوفوا والله غير يحاولوا فيا في الانستغرام باش يديروا لي كلش باطله، روحي نديروا لك الشفاره، روحي نديروا لك الظفاره، روحي منا روحي منا، وديري لنا publicité والو. والله يا البنات انا نصلي كيفاش نروح ندير ظفار تاع شهر impossible، ما نقدرش نخدم بيهم، نحس يدي ثقالت. صار غير نديرو هذوك تاع 5 دقائق وما نحس لهمش يا البنات. شوفي هذا يهبل يهبل، انا راني نموت على الالوان الغامقه بزاف شباب، انا عجبني هذا. normalement خلصته 25,000، وهذا والله ما شفيت، صبروا. هاي la marque تاعو يجي بزاف هايل، ماهوش مكتوب فيه الرقم كون قلت لكم البنات. المهم بزاف ثاني هايل. normalement هذا ما شريت. وشريت اختي هذه ال claquettes، لازم خي على بالكم تحرحير هذيك تاع العيد لازم لها حاجة تاع بلاستيك، ما كاش كيفاه، لازم حاجة تاع بلاستيك. وهذه البنات دوك نعطيها لكم، صبروا نعدلها ونعطيها لكم. وهذه يا حبيباتي خيطها للنهار الاول ان شاء الله، باش مع ديك التحرحيره وكامل نلبس حاجة ثاني جديدة. هذه يا البنات. يعني هي شابه في خدمتها وكامل، وكي تلبس تبان. ما قدرتش نلبسها البنات، خمال فنلبس ونوري لكم صدرها محلول. هذه هي اللي بغيت نقولها لكم. même les manches تاعها شوية صغار. هذا هما ان شاء الله نلبس يا حبيباتي بالصحة والهنا. مازال لي غير كتكوت بوزيد ان شاء الله نزيد نشري له بوزيد ومعول على costume ان شاء الله، نشري له وليدي costume ان شاء الله يلبس بالصحة والهنا. سبقت بنفسي، المؤمن قال لك يبدا بنفسه. فهمتوا البنات؟ وهذه ال claquettes اني قلت لكم اني ما شريتش، يعني شوفوا البنات شريت غير الحاجة اللي تخصني كيما القنادر قلت لكم هذه شريتها، وهذه كانت مخيطه يعني من قبل، يعني اني قلت لكم حبيباتي parce que عندي مشروع اخر ما نحرمش روحي، mais الحمد لله ندير الحاجة اللي ان شاء الله تكون فيها الفايدة. وان شاء الله حبيباتي نعيدوا بالصحة والهنا، وان شاء الله نلبسوا بالصحة والهنا. وقولوا لي وعطيوني رايكم، انا عجبتني يعني. واني نعشق في الالوان الغامقه، ما عارفه عليه، راني نموت على الالوان الغامقه.